السلام عليكم، كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير ويلقاكم هذا الفيديو في احسن الاحوال. اليوم جبت لكم واحد الدار مستقلة اللي كتواجد مدينة خيريز دي لا فرونتيرا. المساحة ديالها 110 زائد عندك ال parking ديال الطوموبيل، بلاصة ديال ال parking ديال الطوموبيل. راه هذا الفيديو فايته مصوره قبل، كانوا هاد الدار شرا واحد الناس مغاربة، وبما انه استقروا في الخزيرات عندهم شي مشروع تماك قرروا انهم يشريو تم ويبيعوا هادي، شراو تم وغادي يبيعوا هادي. المهم كنتمنى اللي مهتم يتواصل معايا. مرحبا والف مرحبا. قلت لكم المساحة ديالها 110، فيها التحت والفوق. كندخلوا كنلقاو هاد ال patio الجرده كما كنقولوا حنايا، مزلجينها، كاين الزليج. اللي بغى يدير سميتو راه غيحيد هذاك سميتو يغرس مثلا، اللي كيعجبو الغرس وداك الشيء، اللي ما بغاش يخليها هكاك على حساب كليسه، على حساب نشير، على حساب كلشي. لتحت فيها صالون كبير وفيها المهم بلا ما نحرق المراحل تندخلوا. هنايا هذا كتغطى بحال الجيران بحال هكايا ملي كيكون تكون الشتا كتغطى. الدار مصبوغه، الصباغه ديالها جديدة، فيها كلشي مصلوح، البيرسيانات، كلشي مداير، مبدلين ليها سميتو داك الزجاج ديال الدوش، كلشي غتشوفوه معايا في الفيديو. تنوريكم هاد البلاصة، زعما كاين اللي بغى يدير جريدة، اللي بغى يحيد هاد الزليج ويغرس يغرس، اللي ما بغاش زعما. المهم حنا دخلنا، البيبان ديالها صحاحين، كاين ال calme تماك، من الاحياء اللي زوينة بزاف، ما بعيداش على ال centre، تقريبا شي 7 دقائق على رجليك. هادشي اللي كاين. صالونها كبير، ها نتوما غتشوفوا الصالون راه مصبوغ بالصباغه ديال الخيال، ما شديتش عليه مزيان ولكن راه الدار انا عندي السوارت، اللي بغى يشوف مرحبا والف مرحبا. مصبوغه بالخيال، صباغه زوينة. الصالون تقدر ديروا النص صالون والنص séjour. المهم انتم تشوفوا كاين هادشي محطوط هنا، ولكن اللي بغى يشوف مرحبا والف مرحبا. السوارت عندي هذه ما فيهاش المكتب، يعني في من ديك 4800 اورو اللي غتعطي للمكتب. هنايا تحت الدروجه انتم كتشوفوا كله بالعود، والعود داك المزيان. هنايا اللي بغى يدير اي حاجة، المهم اي كل واحد وغيفكر بطريقته. كاين اللي غيخزن فيه هذاك الشيء ديال سميتو، كل واحد وكيفاش غيدير لهاد البلاصة اللي جات تحت الدروج. وهنا ملي كنمشيو كنلقاو واحد البيت، ها انتم شفتوا الفصاله ديالها كيفاش دايرة. ها هو البيت على اليمين هو هذا، كما قلت لكم اللي بغى يديروا يفرشوا بان بحال séjour، اللي بغى يديروه كل واحد وكيفاش عنده. هذا السرجم كيطل على الجرده اللورانيه. وهنا غنمشيو قبالته كاين هاد ماشي دوش، كاين المرحاض. ايوا مع شحال هذا ما بقيت هضرت، بدات تمشي ليا الهضرة، خاصني نبدا نتدرب عاوتاني. هذا طواليت ما فيش الدوش، هذا كاين لتحت. وعاد هنايا كنمشيو الكوزينة، الكوزينة كبيرة مرحة تبارك الله، اتساع. انتم في البيض كيشقشق، خاصها غير الثلاجة. ايوا هادشي اللي كاين. وانتم شوفوا معايا الكوزينة راه كبيرة كبيرة بزاف. هذه هي الدار ديال العائلة الصراحة، ديال تشريها بابك بوحدك، ومهويه ومضويه ومشمشه وكلشي فيها تبارك الله ما شاء الله. باقي محطوط ال matériel ديال الصباغه لانها يلاه مصبوغه، والصباغه فيها جديدة، كاع البيبان وداكشي اللي الفوق غتشوفوا معايا مصبوغين. انتم كلشي واضح في الفيديو، اللي ما شاف شي حاجة يسولني مرحبا. وهنايا كاين هاد الباب ديال ديك الجريدة اللورانيه، الباب ديال الالومنيوم. هنا وراه هذا ديال التيرمو، كاينه الطاقة الشمسية باش على حساب الدوش. وهنايا الباب ديال الحديد ومغطيه هاد البلاصة. مزيانه، وحده معريه وحده مغطيه. ايوا هادشي اللي كاين. مرحبا اللي هنا في خيريس وبغى يشوف مرحبا، واللي بعيد وبغاني نمشي ونهضر معاه فيديو نوريها ليه مرحبا. مرحبا، كلشي مرحبا. ايوا توحشتكم، توحشتوني؟ لا محالش، قليل اللي يسول عليا. المهم كنت غابره. المهم دابا غنمشيو وغنطلعوا الفوق. انتم غتشوفوا معايا الدروج راهم بالرخام، هي خاصها واحد شوية ديال النظافة ولكن ماشي بزاف. هانتوما انا شاده لكم على الدروج كيفاش دايرين. كنطلعوا مباشرة كنلقاو هذا البيت اللي قبالت الدروج، وكنلقاو هذا اللي في اليسار ديالنا. هانتوما كتشوفوا كبير، الدار كلها كبيرة الصراحة، بيوتها كبار، ما كاينش فيها شي بيت اللي غتقولي ما نقدر ندير فيه هادي، ما نقدر ندير فيه هادي. هذا فيه بلاكار في الحيط. وشتو فيه السرجم كيطلع على داك الجرده اللي مغطيه، وهذا مصوبينه بالقبص. شفتوه؟ ايوا شوفوا معايا هنايا. هذا وريتكم السرجم، راه كيطلع على ال patio، على ديك الجرده اللي قلت لكم مغطيه اللي كتخرجوا لها من الكوزينة هذيك. وهنايا غنمشيو للبيت الثاني. البيت الثاني هانتوما شفتوا الصباغه كلشي نقي، خاصها غير واحد شوية ديال النظافة. فيه حتى هو فيه سرجم، فيه installation ديال سميتو ديال ال clima، الارض ديالها نقية كلشي نقي. هانتوما ثاني هذا كيطلع على هذاك الجريدة اللي في الكوزينة اللي مغطيه. وهنايا غنمشيو غنلقاو حداه الدوش الاول. هانتوما الدوش الاول، هنا كاين داك الزاج راه مبدل، هذاك كله مبدل، هذاك راه من النوع اللي زوين وغالي، ومثلا لا تهرس ما كياديكش، كيتشتت كيولي بحال الدقيق، تقدر تعجني به الخبز بحال الدقيق كيولي غبرة زعما. ايوا المهم هذا الدوش الثاني اللي جا في بيت النعاس ديال الزوجين، تا هو مبدلي ليه الزاج، مصلوح مقاد مصوب. ولكن في نظري انا ديري اللي غيشري الا كان اكثرية مغربي يدير دوش بلدي، حمام بلدي تماك. وهنا كاين هاد بلاكار اللي جا وراه في بيت النعاس تا هوايا، هذا placard à part على البلاكار الاخر. انا غنوريكم هذا جا ورا الباب فوق الدروج. وكاين هذا اللي كبير تبارك الله، راني نسيت ما فتحتش البلاكارات باش تشوفهم كيفاش دايرين من الداخل. ولكن اللي مهتم يتواصل معايا يا اما نصور ليه فيديو ولا يهضر معايا appel vidéo ونوريه. وهنا كاين في هذا السرجم جا زوين، تحلي عينيك مع هاد الجريدة، مع تحلي العينين حلي ليا السرجم، كيطلع على ديك الدخلة ديال الباب، وما قبالتكش السكان، قبالتك غير هاد الجرده. وهاد البلاصة راه من البلايص اللي زوينين مكالمين، وجات قريبه لل centre، حداها المدرسة، حداها كلشي. واللي مهتم يتواصل معايا مرحبا والف مرحبا.